السلام عليكم في فيديو جديد من لا سيري اس بي دوت نت ام في سي. في الفيديو اللي فات شفنا كيفاش الاركيتكتور ام في سي كتخدم. في هذا الفيديو الثاني غنشوفوا كيفاش نكريو ان ابليكاسيون ام في سي اس بي دوت نت ام في سي. اول حاجه باش نبداو خص يكون عندنا يكون عندنا فيزيوال ستوديو لي فيرسيون من 2013 ل 2017 راه خدامين. هو الا كانت عندكم فيرسيون انا ديال 2017، الا كانت عندكم فيرسيون مبدله على هذه يقدر يكون شي حاجه مختلفه. فايل نيو بروجيكت. اول حاجه كتسيليكسيونيو لونغاج اللي غتخدم بها اللي غنخدموا بها. انا غنخدم بفيزيوال سي شارب، نختار ويب و اي اس بي دوت نت ويب ابليكيشن دوت نت فريم ورك ماشي الكور. السميه ديال لابليكاسيون هنايا انا غنسميها بيبليو. هنا اللوكاسيون ديال البروجي، النون ديال السوليسيون نورمالمون كتكون بحال اوكي. هنا كيعطيك واحد لاسيستونت كيقول لك شنو بغيت، اين تيب دو بروجي، فيد ويب فورم ام في سي ويب ابي اي اس بي ا ولا ازور. غنختار انا الام في سي و شونجي اوثنتيفيكاسيون كونت utilisateur individuel. هادي غتكري ليا ان ابليكاسيون ام في سي avec des modèles pré-remplis ديال système d'authentification ou des formulaires باش ديال login log out l'enregistrement. كلشي داك السيستم d'authentification يكون pré-créé. بون ها هو الابليكاسيون تكريات. كيبان لك هنا في لا سوليسيون عندنا بزاف ديال دوسي. اول حاجه اب تيري بلويت تيري داتا. هاد الدوسي هو كتكون فيه الفيشي ام دي اف ديال الفيشي ام دي اف ديال لا باز دو دوني. كما قلت لكم اب تيري داتا هو الدوسي اللي كيكون فيه الفيشي ام دي اف ديال الباز دو دوني ديال الويب ديال السيت ويب. اب تيري ستارت يكون فيه دو دوسي ديال الكونفيغوراسيون باغ اكزومبل راوت config.cs. هاد الفيشي هو اللي قلنا لكم، هو اللي كيعطي لا كونفيغوراسيون ديال داك الموديل ديال الروتر اللي قلنا بين نافيغاتور والكونترولر. هنا باغ اكزومبل كيقول لك بان دون ان يو ار ال ديال الريكيت البارتي الاولى هو سميت الكونترولر، لا بارتي الثانيه هو سميت لاكسيون ولا الميثود لا بارتي الثالثه هو ان بارامتر اللي كتباسيه لهاد الميثود. و عندنا دي فالور اللي هما باغ ديفو كيقول لك زعما الا ما كانش الكونترولور ديه لو كونترولور هوم، الا ما كانش لاكسيون ديه لاكسيون اندكس. و البارامتر هو اوبسيونيل سوا حيت كاين دي زاكسيون اللي عندهم خاصهم بارامتر و كاين دي زاكسيون اللي ما خاصهمش بارامتر. باغ اكزومبل غنديرو بان لو سيت ويب ديالنا هو biblio.com. إلا درنا سلاش هوم نو سلاش ليفر سلاش اندكس كنمشيو لو كونترولر اللي هو ليفر كونترولر والاكسيون اللي هي اندكس. ومكاين حتى بارامتر اللي هما نول. الا درنا ان كوبي كولي هادي لو ليفر درت ليفر سلاش هادي كتعني بان غتمشي للكونترول ليفر كونترولر، وبما ان ما عندناش من لاكسيون كيمشي للاكسيون لي باغ ديفو اللي هي اندكس وبارامتر راه نول. ان تروازيام اكزومبل درنا edit سلاش جوج يعني بان لو كونترولور هو ليفر كونترولر، لاكسيون راها edit والبارامتر راه هو ماشي نول، راه لو بارامتر هو 2 يعني غتكون الفونكسيون غيغوت على الفونكسيون بحال هكا edit 2 ديال الفونكسيون اللي غيغوت عليها
في le contrôleur. Un troisième exemple قلنا ما كان والو هنا غيغوت على home contrôleur action index اللي هما لي بارامتر باغ ديفو و لو بارامتر اللي هو نول. هادو كيفاش نقراو لو روتر، ونشوفو كيفاش غنديرو كنديرو لي راوت ديالنا لي باغ ديفو. نشوفو كيف غنديرو لي راوت كيستوميزي كيفاش غنديروهم. نخليهم كوم كومونتير. كونتنت هو فين كنحطو لي فيشي سي اس اس. هنا باغ اكزومبل عندنا بوت ستراب و سيت سي اس اس. هاد السيت سي اس اس هو فين كنحطو سي اس اس بيرسوناليزي. بغينا نديرو شي حاجه، بغينا نبدلو شي حاجه في السي اس اس كنبدلوه هنا. في دي فالور اللي هما باغ ديفو ديال بودي كونتنت او ديال انبوت. لو كونترولر فيه قلنا لي كونترولر هما دي كلاس سي شارب عاديين كيريتيو من كونترولر. هوم كونترولر اللي هو باغ ديفو. ماناج هو اللي كيجيري قلنا حيت كيكري لنا سيستيم دوتونتيفيكاسيون راسو. هاد لو ماناج كونترولر هو كيجيري لو ساين ان ساين اوت ساين اب هادو لوغين لوغ اوت. لاكونت كونترولر هو اللي كيجيري لي مود باس بيردو و كونفيرماسيون ديال الايميل. فونت هو لو دوسي راه كيشرح راسو كنحطو فيه لي فونت. باغ اكزومبل هنا غليفيكون. لي موديل هما فين كنحطو لي موديل ديالنا. باغ اكزومبل في هاد لابليكاسيون غيكون عندنا ليفر كلاس موديل ليفر و موديل كليون. لي سكريبت هو فين كنحطو لي فيشي جافا سكريبت. هنا عندنا جي كويري باغ اكزومبل هنايا. لي فيو هما لي دوسي اللي فيه لي باج اش تي ام ال ولا قلتي نص اش تي ام ال نص سي شارب. عندنا فيه دي دوسي حيت هو باغ ديفو لو فيو كيقلب عليهم في الدوسي ديالو. باغ اكزومبل اكاونت كنترولر لي فيو ديالو خصهم يكونوا في الدوسي اكاونت. هوم كنترولر كيكونوا في الهوم، و مانيج كنترولر كيكونوا في مانيج. يعني الفيو فيه بزاف لي سو دوسي. ملي غنديرو ليفر كنترولر غيكون غيتكريا واحد الدوسي اخر اللي هو ليبر غنحطو فيه كاع لي فيو اللي هما ديال هاد الليبر غتشارد. وكاع دوك لي فيو اللي كتخدم بهم يمكن لك تخدم فيهم كاع لي كونترولر. يعني عند لاكسي يمكن لك تاكسيدي ليهم من اي كونترولر ماشي سبيسيفيك لهداك الكونترولر بالضبط. بون فافيكون هو داك اللي كيبان لك في لا بار دو تاش. ديك ليكون اللي كتبان لك في لا بار دو تاش. جلوبال اي اس اكس هو بحال قلتي بروغرام بوان سي شارب اللي كيكون في لابليكاسيون ويندوز فورم. هو اللي الميثود دونطري ديال هذيك لابليكاسيون اللي كيقول لكم ابليكاسيون ستارت. يعني ملي غديماري لابليكاسيون كتقاد كاع لي كونفيغوراسيون. باغ اكزومبل كتقول لها هادو هما لي راوت، هادو هما لي فلتر، هادو هما لي باندل. غنشوفو كيف شنو هما لي باندل دابا ما غنشرحوهم مزيان ملي نوصلو ليهم. web.config un fichier XML فيه لا كونفيغوراسيون ديال لابليكاسيون بحال app.config لي بروغرام ويندوز فورم. باغ اكزومبل هنا كنقدر نبدلو فيه لا كونيكسيون سترينغ لي ابليكاسيون لي اب سيتينغ. بون package.config هو ان فيشي اللي كيخدم به نوغات. نوغات هو ان جيستيونير دو باكيج بحال ان بي ام ديال نود. كيعني بان ملي كتكون لابليكاسيون ديالنا مكونه بزاف لي باكيج. هنا كتشوفوا بان كاين ان باكيج اللي هو بوتستراب، اونتيتي فريم ورك، جي كويري فاليديشن. هادو كلهم دي باكيج
نورمالمون الا بغيت ناكسيدي ليهم خاصني نمشي للسيت ويب ديالهم ونبقى نتيشارجيهم بواحد بواحد. لو جيستيونير دو باكيج اش كيدير؟ كتقول ليه انستالي ليا لو باكيج جيكويري، كيكون عنده هو لا فيرسيون الاخرى ديال جيكويري في في السيستم ديالو، و سامبلومون كيمشي تيشارجيها وكيعطيها لك كيحطها هنايا. وهنا باغ اكزومبل كيقول لك جيكويري فيرسيون 1.10 بور لو فريم ورك دوت نت 4.5. يعني عنده بزاف كيعرف لو فريم ورك اللي خدام به، وكيجيب لك لا فيرسيون اللي تخدم مع داك لو فريم ورك. و ملي غيتخرج اون فيرسيون ميزاجور، سوا مثلا غتخرج اون فيرسيون ميزاجور، كنمشيو سامبلومون للان بي ام كنقول ليه ميزاجور، هو كيتيشارجي لك لي فيرسيون الاخرين ديال هذاك الباكاج. نورمالمون هنا كيبان لك بون بحال تقدر شي 37 باكيج هنايا. الا ما كانش عندك نوغات خصك كل واحد تمشي تيشارجي بوحدو، و نهار تخرج اون فيرسيون ميزاجور خصك تمشي تقلب عليه. هادشي غيولي عندك ان بي ام كيسهل لك الخدمه. غنشوفوا دابا الا شي واحد يبان لكم هنا راه الفيرسيون 1.10 ديال جاكواري راه قديمه. هادي لا فيرسيون اللي خرج فيها في البدايه ديال الام في سي. غنمشيو ونشوفوا كيفاش كنميزاجوريو لي باكيج بنوغات. كنكليكيو على لو سوليسيون، كنقول ليه مانيج نوغات باكيج ولا جيري لي باكيج نوغات. كيطلع لك هاد انستاليت هما لي كاع دوك لي باكيج اللي هما انستالي، راه هما اللي كاينين في داك باكيج بوان كونفيغ. هو بحال شي كيبقى عاقل عليهم. شويه غيطلع لك هاد ابديت، غيطلع لك لي باكيج اللي خاصهم الميزاجور. دابا كيطلع ليا 27 ميزاجور. نقول لي سيليكت اول ولا سيليكسيونيتو و ابديت. بعد خطرات يقدر يطلع لكم ان ايرور هنايا. سامبلومون بقات تميزاجوري بالباكيج بالباكيج، واخا غتعطل تتشوف فين هو الباكيج اللي كيعطيك ليرور. ملي غيطلع لك واحد دي ليسونس تكتب اكسبت، كتبت لها اكسبت. دابا راه كيتيشارجي في لي باكيج من عنده هويا لي باكيج جداد، كي سوبريمي لي باكيج القديم وكي انستالي داك الجداد. بعد خطرات كيقول لك هنايا خاصك واحد دير تو ديماري لا سوليسيون ديالك لو فيزيو ستوديو. هذه كطرا ملي كتكون بغا يسوبريمي لي باكيج القديم وما قدرش يسوبريمي في وحدين، كيقول لك خاصك ترو ديماري. و في اللونسمون ديال فيزيو ستوديو كيسوبريمي لي باكيج القدام. هو طلع لي هنايا كيقول لي بان لو باكيج اون شي فريم ورك 6.1.3. يقول لك انا ما بغي ديزانستاليهم، ما قدرش. خاصك ترو ديماري فيزيو ستوديو باش يعاود ديزانستاليه. هنا طلع لي هذا اخر خاصو نسوي ميزاجورا. غندير واحد البوز وغنوريك على درو ستار، وغنتسنى بين درو ستار فيزيو ستوديو، وغنوريكم السوليسيون ديالي. هذا سالا الريديماراج ما بدلت ليه والو، هو ديمارا في لا سوليسيون ديالي. غندخلو عاوتاني جيري لي باكيج نوغات، تاكدوا نوغات باكيج كويا نو باكيج فون بان راه كلشي ميزاجور، كاع لي باكيج ديالي راهما اجور.
الفيديو سهلة. في الفيديو الجاي غنشوفو كيفاش هاد الام في سي وقدام اون جينيرال شرحنا اون تيوريك، غنشوفو دابا البراتيك نديرو ان سامبل موديل وغنشوفو كيفاش كيخدم هاد الام في سي.